المنطقة الصناعية بجبل الوسط هي أكبر المناطق الصناعية بولاية زغوان، مساحتها 228 هكتار وفيها 160 مقسم صناعي، وتنتصب فيها 117 وحدة تصنيع يخدموا فيها 16 ألف عامل. هي منطقة صناعية ويظهر لي مشكلتها أكبر، واللي تتمثل كيف ما وصفها مدير مصنع ال aluminage. عادل عياشي، directeur de société aluminage. Donc مشاكلنا généralement في ال zone هذيا c'est الكياسات، البنية التحتيه. GMG، bon، ندفعوا في فلوس مع فاتورة الضوء bien sûr، وما فما حتى شيء يتبدل. L'état هاك تشوف فيها نتاع الكياسات. اش نقول لك يا اخي، الضوء، l'éclairage، تشوف les poteaux موجودين اما عمرهم ما شعلوا. هنا الوضعية نتاع المعامل داخل نحلك، شوف situation تقولش عليك ماكش تابع ال zone هذايا. خليكم شوية مع الكاميرات توريكم عمق الإشكالية وتوريكم اللي زغوين مازال لها برشا باش تأهل محيط إنتاجها. المشكلة ولأنها طالت وخلال الصناعيين يشكوا في وجود حل لها، فإن البعض منهم فكر في الانتصاب في منطقة أخرى ما تكونش مهمشة. والكلام هذا سمعناه من المدير المالي والإداري لمصنع أطلس أفريكول السيد طارق زايدي. لازم هو تدخل عاجل في المنطقة الصناعية. ما كانش فما، يمكن نحن حتى توا فما معناها فما برنامج باش نخرجوا منها المنطقة الصناعية جملة، معناها سكرات société نخرجوا منها المنطقة الصناعية. خاطر بصراحة معناها ولات تتكلف برشا، تتكلف في حكاية الصيانة نتاع الكراهب، تتكلف باش يجي انسان يخدم من هنا، معناها ما يلقاش même pas حتى transport، ما يلقاش حتى معناها بقعة وين تمشي لها، فما شيء معناها يمكن نقطة مش موجودة في الخريطة، والله أعلم. معناها كي تجي تقارنها حتى ب les zones industrielles الآخرين اللي موجودين، يعني فما عاد شيء، ماهيش zone industrielle بالحق، نتاع واحد عبارة عن عطار في قرية. مصنع أثينا ما فكرش في الخروج، وهذا ما قاله السيد ماهر بن حسين المدير المالي والإداري للمصنع، لكن ماهر نفس رأي طارق في المشكل. المشكلة في المنطقة الصناعية ما ثماش ربط مع قنوات التصريف، ما ثماش كياسات ماهمش مريقلين، ثم حتى service معناها rendu directement من البلدية، ما ثماش في المنطقة الصناعية. الكياس اللي في المنطقة اللي داير بالمعمل نتاعنا الكل والمدخل للمنطقة الكل، هذا عملناه على حسابنا احنا. بالنسبة للمنطقة الصناعية، بالرغم اللي الشركات الكل قاعدة تدفع في مساهمة شهرية تتقص آليا مع فاتورة الستاغ، لأنه معناها لحد الآن معناها ما رينا حتى contrepartie directe. فما طرقة صارت معناها ترى قداش مرة نجيو لهنا الصباح نلقاو ضوء مقصوص، الماء مقصوص، ما فماش انترنت، ما فماش تليفونات، نقعدوا ساعة ساعتين نهزوا رواحنا ونروحوا. فهمتني؟ surtout في الشتاء تدخل، معناها في الشتاء تدخل كان الحفر، ما تبدا من طار من حفرة باش تطيح في حفرة أخرى. كان ما تصرفش déjà الوحدة اللي قدام الشركة لهنا، معناها ما عنديش حتى جمعة. صرفنا عليها مليون تراكس، وجبنا تراكس وجبنا gravier باش au moins هاكا نسدوا شوية الحفر معناها اللي موجودين باش نجموا نتعداو. متى حسيتوا فما شيء في العقل، فما شيء ماهيش منطقة صناعية جملة، حتى كلمة ما عندها عليها منطقة صناعية.